شلون تعوض بيومين؟ شلون تقدر تنسى؟ بيوم واحد. بيوم؟ اني نوعية الشخص اللي ما يچلبون بالاشخاص. اكو نوعية من الناس ما يچلبون بيك، هم يحبوك ووجودك يعني لهم الدنيا، بس اذا شافوك رحت يقولوا لك الله وياك. وانت من هاي النوع؟ اني بقمة هذا النوع، لسبب بسيط، اللي يحبك بصدق عمره ما راح يتقبل فكرة انه يبتعد عنك. ترعبه هاي الفكرة. مرات الظروف تجبره يبتعد. ماكو ظروف تجبر شخص يعوف شخص، هاي اكبر كذبه واكبر عذر يستخدموها الناس حتى يكسرون غيرهم. خل اوصف لك شغله، احنا اليوم ماكو اي عذر يخلي انسان يمر يوم كامل بدون ما يدزك رسالة، لا. بدون ما يفتقد. مستحيل اكيد. اليوم حتى الناس بالشغل لازمين تليفوناتهم. اكيد. فالما يدزك رسالة مو هو ما فارغ، عذر. انت مو ضمن اولوياته. نقطة على السطر. ये जिस्म है तो क्या, ये रूह का लिबास.